اي نعم، مدروس فلوس. من اليوم رايح انا احكم الشوارع انا وعصابتي. اي نعم، اسكبار الخليج هني، مو بس فلوس. شوفوا ايش فيكم؟ لا هاي نثم يدك، هاي مو غشمرة. مو بصدقي، نثم من يدك، هاي مو غشمرة. مو بصدقي، ايش فيكم انتو؟ واحنا صغار كنا نحلم مكان خاص فينا نسأل فيه اللي نبيه ونلاقي الجواب. مرت الايام واختفى المكان، لكن ما اختفى الفضول اللي فينا. حياك معاي في المكان السري. خل أقول لكم عن قصة صديقي اللي هو مدرس للصف الرابع. يوم راح حق طلابه وقال لهم عندنا درس تعبير عن قدوتنا في الحياة. اللي كتب عن أمه، واللي كتب عن النبي صلى الله عليه وسلم، واللي كتب عن سوبرمان. اللي مر حق الطالب اللي في الزاوية وقال له مين قدوتك؟ قال له بابلو اسكوبار. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. أكبر تاجر مخدرات في التاريخ، قدوته. هذه صاحب الشخصية الوحشية اللي قتل بروحه وعصابته أكثر من 1000 شرطي ويتم آلاف العوائل. شلون هذه قدوتك؟ قال بكل بساطة من مسلسل ناركوس اللي طلعوا شخصيته أنه مجرم، لكن مجرم كول، فنان وينحب. فحبه. الواقع ان احنا نتأثر اكثر من نتوقع اصلا. يعني احنا قاعد نقلد كلامهم، نقلد شخصياتهم، نقلد حتى لبسهم. شوف، حتى انت. شنو؟ صار لي ساعة قاعد اتكلم انت لابس لي والتر وايت. أنا بحثت والنتيجة وايد غريبة. قولي. طلع في وايد أفلام ومسلسلات يشهرون في المجرمين مثل المسلسلين اللي كنا نمثلهم تونا. فكر يمكن تعرف كم واحد منهم. أعرف بيك بلايندرز، لاكاسا دي بابل. لاكاسا طلع لي في البحث. هاي طبعا ما في أحد ما يعرفه. قاعد بالضبط نفس الفكرة، اللي مجرمين كلهم مجرمين كلهم نحبهم. وفي غيره يعني أكيد تعرف الفيلم موجود كل مكان. بس بيور صح. تذكره لا؟ يعني غير أن يسوون سباق سيايير كذي ويعني ضد القانون، أنا حتى كانوا يبوكون شاحنات. والشرطة دائما ضدهم. الشرطة ضدهم بس أنت تحبهم. وأنا أكره الشرطة دائما. بالضبط. This is Brazil. ديكستر اللي هو في نتفليكس صح؟ موجود. هو شنو قولي لي فكرته؟ هو شرطي اي، بس لأنه ما يؤمن بالقانون، إذا شاف واحد يعني حتى لو ما يقدر يصيده يذبحه. فهو سفاح يشتغل مع الشرطة. أعطيك واحد بعد زيادة. اوكي. هاي كذا تعرف. Can you introduce me as Joker? تخيل في 2012 في شخص صبغ شعره أحمر كذي كامل، اي، دخل سينما برشاش وبدأ يذبح في الأوادم. صادوا الشرطة، كان يقول حق الشرطة أنا الجوكر بكل فخر، يقول أنا الجوكر. ديكستر تعرف أن في أكثر من 10 يقلدونه. يقتلون الناس شي؟ يقتلون الناس، يعني يقول لك أنا فعلا ما أؤمن بالقانون. في بعضهم يذبح المجرمين، في بعضهم يعني هم عجبتهم شخصيته لدرجة أن في واحد ذبح أخوه اللي عمره 10 عشان يعرف شنو شعور تقتل واحد. مستحيل. وأنا متكلمنا عن لاكاسا دي بابل. اوكي. تبغى أوريك فيديو؟ فيديو يلا. خلنا نشوف فيديو. أوه دعايات عمر. لا انت للحين تعال طلع الدعاية. يا اخي وين وصلنا وانت للحين؟ هاك شكله ما وصل لك يوتيوب بريميوم. خلاص هيثم، يوتيوب بريميوم يشيل عنك الدعايات، مو بس كذي يعطيك مميزات ثانية. هاي المميزات اللي احبها، اني اقدر اشغل اي اغنية او اي فيديو واقفل التلفون خليه في الخلفية يشتغل. هاي شيء ما عندك في اليوتيوب العادي. بصراحة من المميزات اللي وايد احبها بعد انك تقدر تحمل الفيديوهات اوفلاين. يعني شنو؟ يعني ما يخلص الليمت عليك كل يومين، لان عندك الفيديوهات اوريدي في البرنامج. خل اعطيك معلومة زيادة بعد.
يوتيوب بريميوم اشتراكك فيه يعطيك اشتراك مجانا في ابلكيشن جديد سويته اليوتيوب اسمه يوتيوب ميوزك، واللي هو ابلكيشن بس حق الموسيقى، حق الاغاني. كل هالاشياء الحلوه 24 ريال شهريا بس. وانت للحين مصر تراوينا الفيديوهات مع اعلانات؟ عمر تملت من دعايته وبقى لك القصة بس. ايه يا ريت والله. القصة صارت في المكسيك لما مجموعة عصابة قرروا على طريقة لا كاسا دي بابل يدشون مصنع النقود المعدنية في المكسيك، وباقوا 2.5 مليون دولار. سووها يعني صارت؟ سووها بالصدق. زين وشردوا ولا؟ شردوا. ما ادري، هل لازم نوقف نشوف مسلسلات وافلام؟ Partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. يوسف صديقي واخوي، انا بعرف فيه هالمره. اوكي طبعا يوسف الجناعي شريكي في اتنفس، كاتب وصانع افلام من الكويت، بس الوقت هو مخرج ابداعي فنان، واهم شيء عنده مبادره اسمها محتوى واعي، او مثل ما يسميها بالانجليزي Conscious? كونتنت. شنو هذا؟ اول شيء بدي باللعبه، لعبه ال5 كلمات. جاهز؟ جاهز. يلا. السينما. الحب. اوه رومانسي. الشر. لابد منه. أول شيء كلمة واحدة. خسر اوريدي. الوعي. مهم. 18 بلس. بكل أفلام هالأيام للأسف. نتفليكس. منوع. اوكي. التساؤل كان هل المفروض نوقف كل الأفلام؟ لأن بعض الأفلام تؤدي إلى آثار سلبية. الأفلام بشكل عام رأيي أنا هو طريقتك عشان تعبر عن نفسك، تعبر عن قصصك، فما يصير توقف الأفلام، ما يصير. عجيب. لو برجع لك للبداية، الياهل اللي كانت قدوته بابلو اسكوبار، أكبر تاجر مخدرات. الحين أنت شلون متفهم هذه؟ أنه ترى شخصيته في المسلسل غير عن شخصيته الحقيقية. اللي يسمونه art imitating life، اللي هو شنو؟ الفن يقلد الحياة. لما الواحد فنان ياخذ راحته بتعبيره للفن، لذلك المخرج الكاتب كلهم خذوا راحتهم، خلينا نقول بهروا الموضوع. ولكن لو بتوري هالياهل دوكيومنتري، خلينا نقول فرضا عن بابلو اسكوبار، أيوه. وتقول لأن بابلو اسكوبار سوى ألف باء جيم كل هالأشياء، طبعا ما راح يستانس عليه، لأنه ما عاش الرحلة مع بابلو بالمسلسل، ولا حطوا له موسيقى جميلة وهو يمشي ووروه أنه هو كان أقوى واحد. هل غلط أن نتعلق بالشخصيات في الأفلام والمسلسلات؟ أنا أتوقع التعلق بالشخصيات بالأفلام شيء طبيعي، لأن القصة مكتوبة عشان تندمج فيها. هل هي من مسؤولية الكاتب أو المخرج أنه يخلونك تندمج مع الشخص الصحيح؟ أنا أعتقد إيه. ودي أعرف هاي الموضوع من ناحية البشر نفسهم، هل هم فعلا في شيء في مخهم يخليهم ينجذبون للشر؟ عمر أعتقد حصلت شخص ممكن يفيدكم. محمد الحاجي هو سعودي يعيش حاليا في أمريكا، وهو باحث دكتوراه في العلوم السلوكية والاجتماعية، وعنده بودكاست معنا. اتصل له. أتوقع خوش فكرة. أهلا وسهلا. يا هلا وسهلا عمر. مساء النور عندنا، صباح الخير عندك. يا هلا وسهلا. خلينا بعيدين عن الدراما والسينما. أوكي، نبي نتكلم عن العقل مال الإنسان، عن الجانب النفسي. ليش إحنا نحب الأشرار أو الشر أو ننجذب لهم بطريقة ما؟ عادة الموجودة في الأفلام اللي شفناها مؤخرا مثل والتر وايت ولا بقية الشخصيات تكون شخصيات تشبهنا كثير، نقدر نتماهى مع، يعني شخصيات تمثل الواقع. مثلا يعني عندها نزعات للحسد، للطمع، نزعات انه يبي يسوي مستقبل لنفسه حتى لو هو فاشل. مثلا الشخصيات البطلة تو بيرفكت،
شخصيات مثالية غير موجودة في الواقع. صحيح لو أنا مدرس ثانوي مثل والتر وايت وعندي ولد جاي في الطريق وما أقدر أجيب له مصروف، فبسوي اللي أسويه علشان أوفر له حياة كريمة. نشوف هنا إنه الشخصية هذه فعلا أب جيد، رغم ان الموضوع كله خطا اصلا. الإطار العام خطأ، لكن اللي قاعد يسويه يخلينا نعجب أولا بإخلاص العائلة مثلا. هذه صفات إيجابية، نعم تنفيذها خطأ، الأخلاق فيها معدومة تماما، ولكن نطالع ونعجب بالإخلاص الموجود نحو الهدف والغاية. زين، انا لاحظت شغله بعد، يمكن لو شفت الفتره الاخيره لكاسا دي بابيل، امثله مثل هذه المسلسلات دائما يرونك جانب التمرد، واحس ان احنا كبشر ننجذب للتمرد زياده على التمرد. هم يتمردون ضد مين؟ ضد القوه، خلينا نقول ضد الشرطه، ضد الحكومه، ويغلبون الشرطه والحكومه، فاحنا نحبهم مع ان الشرطه هو اللي تحمينا. يعني أتصور النزعة للتمرد هذه إحنا نحبها. يعني لو تشوف أفراد ومجتمعات في الدول الديمقراطية البحتة مثلا السويد مثلا، ما أتصور يكون عندهم نفس الحب لهالشخصيات. ليش؟ إنه ما عندهم نقمة. معقول؟ اي ما عندهم نقمة على الجهاز، على المؤسسة اللي يسموها المؤسسة السيستم لكن المغلوبين، لا كولومبيا مثلا وين ما صار المسلسل، صح اي في نقمة على الجهاز، على النظام الاستبدادي اللي هناك، اللي فعلا انا ابي انتقم من هذا. وعبر هالشخصية هذه هو أنا قاعد يمثل وجهة نظري. السبب الثاني ليش احنا نلبس لباسهم، نحاول نتشبه في هذه الشخصيات، سبب اقل حدة شوي، انه لما نلبس بدلة عليها مثلا هذه الشخصيات، الرسالة اجتماعية اكثر، انه انا انتمي لكم يا معشر الكول يلي تشاهدون نتفلكس. احب انكم تشوفون اني انا مواكب لجديد المسلسلات وجديد الافلام. زين محمد، احنا شفنا امثله خذت هذه المسلسلات قلدتها يعني حرفيا، وسوت مشاكل، قتلت ناس. في حديثنا السابق كله ينبني على فرضية ان احنا نحب الشخصية الخيالية هذه ولا نتقمصها حقيقيا. يعني التقمص الحقيقي وتبني السلوك نفسه هذا يعني انت تكون شريك في الجريمة الأخلاقية. يعني كثير من الجرائم اللي قاعدة تصير في أمريكا من الناس شوتينج اللي هو إطلاق النار الجماعي، كثير منهم قاعدين يحاكون بعض، إنه أنا شفت الفيلم هذا وأبي أسوي زيه. ذول يكون عندهم وجهات نظر اجتماعية حادة، مثل التطرف ضد المسلمين، التطرف ضد الأجانب مثل ما حصل في تكساس. فهو مو مريض نفسيا، لا مو مريض نفسياً. هو متطرف أو متعصب أو إرهابي يعني من الآخر. لأنه إحنا إذا قلنا أن هذا مريض نفسيا فكأنما نعفيه من الجريمة، نبرر له. زين، شلون على الأطفال ممكن يتأثرون؟ يخلدون بالضبط نفس الشيء؟ أتصور المسألة تتعدد أكثر مع الأطفال، لأنه ما زالوا في طورة النمو والتكوين. المشكلة أعقد وياهم، وفعلا ممكن هناك يكون هامش أكبر إنهم للخطر. إذا خيرتك بين اثنين، هل التوعية أو الرقابة على المحتوى؟ طبعا دائما تعلمهم كيف يصطادون السمكة أفضل من أنك تعطيهم السمكة، بمعنى أنه تقوي وتمكن الآخرين أنهم يتخذوا قرارات سليمة. يعني التوعية، لأن الرقابة ولا ثمن، خاصة الرقابة ولا ثمن. عجيب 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 يا أخي، استانست وياك حبيبي، مع السلامة. راجعنا مع لعبتك المفضلة. تعرف هؤلاء سويتها وما سويتها؟ أسألك 5 أسئلة، يا سويتها يا ما سويتها. بحياتي ما شريت شيء غبي بس لأني شفته في فيلم. تحدى صار عندي طبع اشتري اوريوز وبينات باتر من فيلم بيرنت تراب. بحياتي ما وقفت، يعني كنت أشوف فيلم وقفته لأن البطل كان فيه مجرم. لا ما سويتها الصراحة، أكمل الأفلام أكملها، ما طبيعي طلعت. بحياتي ما شفت فيلم وحبيته لدرجة طبقت الأشياء الغلط اللي فيه. إنزين، ولكن كنت ياهل. إنزين، وكان فيلم هوم ألون. بحياتي ما شفت شيء كنت ضده قبل وصار الحين عادي، ها، والسبة الفيلم. أتوقع ما سويتها، ولكن بسوي كذي بعد إذا هي مو بالنسبة لي. في وايد أشياء اللي أنا أعتقد كنت ضدها وما تأثر فيني أنا شخصياً، بعد مرور 10 سنين صارت طبيعية بالمجتمع عندنا. حياتي ما فكرت إن خاطري أكون الشخصية الشريرة في فيلم أو مسلسل. فيلم ياهال يعني صار عادي؟ لا مو عادي، قاعد أقول لك فيلم ياهال. أنا الحين قاعد أقول المفروض مو عادي، المفروض هذه. أفا انقطع الصوت، شكلنا طولنا والمخرج يبي يخلص الحلقة. أنا جاهل. إذا قلت لك إن الحل لمشكلتك إنك تمنعها،
اوه صكوا هالفيلم لا تعرضونه، خلي هالمسلسل يرضون عيالكم، وانت بعد جاهل تصدقني. هالحل وايد قديم انك تمنع بهدف الحماية. كل التجارب اللي فيه ما نجحت، خصوصا في زمننا. انا اقول لك الحل، في المرة الجاية بتروح تشوف فيلمك ومسلسلك المفضل، خفف الإضاءة، قاعد على الكرسي، خذ الريموت، جيب نفيش واستمتع يا اخي. بس ضيف خلطة لمخك، خلطة الوعي. هاي الشيء اللي بيخليك تفرق بين الشر والخير وما تتأثر ولا يتأثر عقلك الباطن بالموضوع. كن مركز، كن واعي. سلام. التعصب بنية واحدة، تعصب ديني، تعصب مذهبي، تعصب سياسي، كلها نفس البنية الفكرية، كلهم نفس الشيء.